يابا اليوم راح نلعب كله بالإيطالي، فراح نسوي لكم ريزوتو بشنو؟ طريقة كلاسيكية، وبعدين راح ناخذه ونسويه بطريقة عصرية. واو، تابعونا. طبعا أول شي راح أجهز المرق مال ريزوتو. راح أستعمل هنا ماجي، راح أخليه بكاسة أو جج، وأخلي فوقاه ماي وأذوبه. أي نوعية ماجي عادي نقدر نستعملها. شوية بصل راح أثرمه كلش ناعم. أحسن طريقة نثرم بيها البصل إنه نقطعها شرايح من الوسط، وبعدين راح نقطعها شريحة واحدة كبيرة من الوسط، وهم أرجع أثرمها كلش ناعم. طريقة الرولينج شوب، بس دير بالكم على إيديكم. شوية زيت زيتون بالطاوة، ونخلي فوقها البصل، وراح نحمسه على النار على خفيف بس يصير لونه شفاف. شوية ثوم أضربه ضربة واحدة بالسكينة، أشيل من عند القشر، إما واحدة كبيرة أو اثنين كبار، وراح أشرحهم شرايح خفيفة. لا تهرسوه حتى لا يحترق بسرعة. راح أشيله وأخليه ويا البصل. هسه راح أستعمل دجاج. أنا دا أستعمل أفخاذ بدون عظم. راح أقطعهم قطع ناسقة أو متساوية، وراح أشيلهم وأخليهم ويا البصل والثوم ونطبخهم. هنا أنا عندي تمن مال ريزوتو واللي هو البوريو رايس. راح أخذ من عنده تقريبا نص كوب أو نص جلاس، وراح أخليه فوق التمن والدجاج. شنو فوق الدجاج والبصل والثوم. بالطبخ الإيطالي أهم شي تمن الريزوتو ينحمس ويا كل المكونات، أهم شي. طبعا هسه راح شوي نخالف بالطريقة الكلاسيكية، ما راح أسويها مثل ما يسووها الإيطاليين بالضبط لأن تكسر الإيد. راح أخلي كمية زينة من المرق مالتي وأقلبه فد شوية، وأبقيه يغلي تقريبا 10 إلى 15 دقيقة إلى أن حبات التمن شوية تستوي. وبعد ما استوت شوية من التمناية ونشف مايها، راح أبدي أقلب بيه تقريبا فد 3-4 دقائق حتى النشا مال التمن كله يطلع برا. هلا باع الحركات تشوفون، ويصير عندنا قوام الريزوتو كريمي. عيدها باعوا كافيك. كافي شافوها كافي. اي، وترى هذا الريزوتو مالتنا صار كامل وبطريقة كلش سهلة وسريعة. راح اخليه شوية على الماعون، واخلي فوقها اكيد شنو جبن بارميزان. ايطاليين 24 ساعة ياكلون بارميزان. وفوقها شوية لون اخضر راح اخلي تشايفز واللي هو الثوم المعمر، ينطي طعم ويا هاي الاكلة كلش طيب. واكيد هسه شنو راح نجربه. يعني في الطعم، يعني في شي يخبل. يلا يعني خاشوقة. على كيفك. هسه راح نبلش بالوصفة العصرية. عندي هنا بوتشيني مشروم مجفف. أدري المكونات راح تكون شوية غريبة. نثرم شوية بصل أكيد راح نحتاجه، وشوية ثوم همينة قطع شرايح خفيفة. وأكيد راح نسويه بالمشروم. راح أجيب تشستنوت مشروم، هذا لونه جوزي، وراح أقطعه مكعبات شوية كبيرة. هسه راح نسوي الصوص البرة اللي خليناه على حافة الصحن. شوية بصل، شوية ثوم، راح أحمسهم اثنيناتهم، وأخلي الفطر همين أحمسه يطلع طعمه مركز. شوية زعتر فريش، فلفل أسود غير مطحون، وراح أضيف البوتشيني مشروم اللي خلينا له شوية مي كلياته. شوية صويا صوص تنطينا طعم رهيب، شوية أومامي. وراح أخليه يغلي على الخفيف 15 دقيقة، وبعدين راح أرجع أصفيه من كل الشوائب هذه، وأخذ فقط المي مالته. حتى أتأكد إنه كل العصارة طلعت، راح أخليه بالمصفي وأدوس شوية على المكونات أطلع من عندها المي. أخذ شوية من المكونات اللي صفيناها قبل شوية، طاوة بيها زيت زيتون، وأبدي أحمسها على الخفيف. أخلي فوقها تمن البوليو رايز مال ريزوتو. اختنقت. ومثل ما قلت لكم بالوصفة اللي قبلها، لازم نحمس التمن ويا المكونات. وأضيف فوقها المرق مال الدجاج. هنا دا أستعمل مرق دجاج، وشوية من المرق مال الفطر اللي سويناه قبل شوية. وأبدي أخلط، وأرجع أضيف شوية من المرق وأخلط، وأضيف شوية من المرق وأخلط إلى أن التمن عندنا يستوي ويصير قوامه كلش كريمي. حتى تسوي جبن بارميزان كريسبي ومقرمش وشوية تكستشر وحركات، طاوة حارة أبرش عليها جبن البارميزان مباشرة. بعد شوية شلون راح يصير كريسبي، وأنا راح أشيله شوية شوية بالسباتولا واستعمله عبالك تشيبس. حتى أسوي البطاطا اللي على شكل مستطيل، راح أجيب القاعدة هاي على شكل مربع ولا مستطيل؟ مربع. هذول شو مهندس معماري تعبان. راح ألف عليها ورق مال زبدة حتى بكل سهولة أقدر أطلع البطاطا. وراح أقص الحواف مالتها حتى أقدر أطويها لي جوا، ومن أخليها بالزيت يصير عندنا تماس كامل ويا الزيت. بطاطاية أخليها بالسبايرالايزر وأسويها على شكل سبايرال سباجيتي عبالك. باع شلون طلعت.
هلا بلي يلعب شوبي عيني، ونلفها على شكل مربع على القالب اللي سويناه قبل شوية، يكون شكلها شوية يكون مرتب وحلو حتى بالتقديم يطلع شي لقطة. وراح أخليها بالزيت 10 دقايق أو إلى أن تصير عندنا كلش كريسبي، وأرجع أشيلها بكل هدوء وعلى كيف. راح نبدي ببناء الطبق مالتنا. راح أجيب القالب المربع وأخلي بيه 8 ريزوتو، أخلي بيه كمية زينة تكفي شخص واحد، وراح أبدي أعدلها وأساويها إلى أن يطلع شكلها حلو. أشيل القالب ولا يخبل، أخلي فوقها البطاطا على شكل مربع اللي سويناها سبايرلايزر وقليناها شوية ندوسها حتى تلزم نفسها. وراح أخلي على بطاطا على شكل عش سويتها همين بس ما صورت لكم إياها، سهلة. وأخلي بيها شنو بيضة طبعا مسلوقة على النص. وهسه راح أبدي أوزع الفطور اللي حمسته، فطور وايلد هذا بري، وأخليه على كل الأطراف مال ريزوتو. هنا عندنا جبن البارميزان اللي سويناه كريسبي، راح أوزعه همين على الأطراف مال تمن ريزوتو، يطلع شيك طعمه ينطي أومامي يعني هيك طعم، ما أدري شلون أحكي ما أدري، بس المهم كثروا من جبن البارميزان. وراح أخلي عليه أوراق مال كرافس بس شنو مقلية وهيك عدلة. شلون سويتها هذه غير شوفني شلون. دقيقة خلي أشوفكم شلون. نجيب صحن ونخلي عليه نايلون ونرجع نفرش أوراق الكرافس عليها ونخلي وياها زيت، ندخلها بالمايكروويف ونشغلها تقريبا على دقيقة إلى أن يصير جافين ومقليين وشكلهم عدل. أشيلهم وأخليهم على كلينكس ينشفون يبردون تماما حتى من ناكلهم يصيرون كريسبي والطعم مالتهم يكون مركز. وأخير شي راح نخلي فوقاه المرق مال الفطور اللي سويناه بالبداية، ما أدري تتذكرون أو لا، بس لازم يكون شوي حار وساخن، ونخليه حول الماعون. باعوا شلون صار ريزوتو بطريقة عصرية أو على طريقتي، يعني الطعم ما أحكي لكم، القوام والتكستشر والدنيا مقلوبة. والله ركزولي على هاي الصوت هنا، الطقة رهيبة يعني يعني ما أدري كلش حبيتها. ناخذ لقمة كبيرة من مجاميعه من كل الشغلات، وواحد اثنين ثلاثة وهم يعني الأطعام تجي من يمنى يسرى فوق جوا ما تعرف من دا يجيك الطعم وهنا نصيح العائلة حتى يجون يجربون الريزوتو مالتنا، كلياتنا نسوي شيرنج ونشوف الطعم شلونه، وهم ينطوني ملاحظات وانا اقول لهم لا هاي لازم هيك، هم يقولون لا هاي لو نسويها فلان شغله يمكن اطيب، بس هذا كلهم قالوا طيب. اعتقد مبين لي انا اصلا مسح الصحن